فول مدمس فلسطيني في دقيقة ما إله حل وعطريقتي. يلا نشوف أسهل طريقة. بنجيب المكونات: علبة فول مدمس، ليمون، ملح، فلفل حار مطحون، توم حسب الرغبة، وطحينية. جربوا معاها معلقة حمص، سواء حمص مطحون أو حمص حب. إذا ما كان عندكم بنستعيض بداله اللبن. هلأ بنضيف كل المكونات مع بعضها. بنضيف الفول، معلقة الحمص، أو إذا ما في معلقة لبن أو معلقتين، ليمون، بنكتر شوية ليمون، ورشة ملح، وطحينية، معلقتين طحينية، وفلفل حار حسب الرغبة، وتوم حسب الرغبة. أنا بحب التوم يكون شوي قليل. بنضيف شوية مية لغمارهم، يعني بنستناهم لحتى يغلوا على النار. بعد ما يغلوا بنهرسهم بالمطحنة التوم بهذا الشكل لحتى يصيروا ناعمين كتير. هنا شوفهم أحلى قوامه لحد ما يصير بهذا الشكل، كتير مناسب. ما راح أخبركم عن لذاذة الطعم، انتو ما راح تحبوه، انتو راح تدمنوه. وألف صحة وعافية.